Salam alaikum, Mac Infinitis, doctorant en sciences économiques et de gestion, où dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché, غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو مارشي ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر فيه. في هاد لا بروميير فيديو غادي نهضروا على لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت. اول حاجه خاصنا نعرفوها سي كو لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت هو واحد لو مارشي اللي انيكزيستون في لا رياليتي مي اوبليغاتوارمون في ليتود ميكرو ايكونوميك كنبداو به باش نقدروا نستوعبوا لي زوطخ مارشي. Alors, في le marché de concurrence pure et parfaite, كيكونوا عندنا plusieurs offreurs وهنا كاين le principe d'atomicité. يعني أن l'entreprise comme étant une unité راه elle n'impacte pas le marché. حيت هي بحال واحد l'atome par rapport au marché صغيرة بزاف. Donc هنا كنقولوا بلي l'entreprise est un price taker. يعني l'entreprise هي واحد البرونور دو بري. وفي هذا المارشي خاص يتحققوا لنا واحد العدد ديال لي زاكسيون اللي هما ثلاثة. اولا كاين لاكسيون دو مارشي بور وهنا خاص تكون عندنا واحد لوموجينيتي يعني ان لي بيان ايشونجي في لو ميم مارشي خاص يكون عندهم لي كاركتيرستيك ايدونتيك يعني هادشي بور اسوري لانونيما اونتر لي اوفرور وخاص يكون لو ليبر اونتري دون لو مارشي يعني في اي لحظه يقدر يدخل اي اوفرور جديد لو مارشي يعني ما يكونش دي باريير على لونتري. ثانيا لاكسيون دو مارشي بارفي دونك دو ان خاص تكون واحد لا ترونسبارونس دو مارشي يعني لي كاركتيرستيك دو مارشي اللي هما la qualité des produits, les prix ou les quantités sont connus par les agents économiques. وخاص également تكون la parfaite mobilité des facteurs de travail. يعني إذا مثلا كنت offreur في le marché X وبان لي le marché Y فيه واحد l'opportunité نقدر نهز les facteurs de production ديالي ونمشي pour produire au profit de ce marché sans aucun problème. وثالثا كاين l'action de comportement وهنا خاص les agents économiques يكونوا rationnels. يعني بالنسبة le consommateur il cherche à maximiser la satisfaction ديالو و le producteur cherche à maximiser le profit ديالو. D'abord, غادي ندوزو l'équilibre à court terme. وهنا on suppose que le nombre des offreurs est fixe وكيكون معطينا déjà في les données. Alors هنا l'équilibre se fixe par la confrontation de l'offre globale et la demande globale. Alors غادي نديرو واحد l'exercice باش نشوفو شنو هما القواعد اللي كنستعملو وكيفاش كيتحسب l'équilibre في un marché de concurrence pure et parfaite. Alors supposons بلي عندنا واحد المارشي concurrentiel فيه 20 entreprises اللي عندهم واحد la structure de coût total identique اللي هي coût total égale 1 sur 2x au carré زائد 2x زائد 2. و لا فونكسيون دو دوموند ديال هاد لو مارشي هي x ايغال ناقص 90 بي زائد 590. السؤال الاول هو trouver l'offre individuelle et globale. ثانيا déterminer l'équilibre à court terme. كمعلومه في لي زيكزارسيس الاستاذ ماشي مضطر يقول لك لقى l'offre individuelle ولا l'offre globale عادي يقول لك شوف لي ليكيليبر يقدر ديريكتومون يقول لك كالكولي ليكيليبر ديال هاد لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت ا كور تيرم. مي حنا الهدف ديالنا هو نعرفوا التسلسل كيفاش كيكون باش نوصل لهاد ليكيليبر. القاعده اللي كنطلقوا منها هي لو بري ايغال كو مارجينال ولو كو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال اللي غادي يعطينا في هذه الحاله x بلس 2 دونك x بلس 2 ايغال ا بي. حنا اون شيرش لوفر انديفيدويل اللي هي اون كونتيتي دونك غادي نردوها كتكتب سو فورم دو x ايغال دونك x انديفيدويل دونك لوفر انديفيدويل كتساوي بي موان 2. وباش نلقاو لوفر جلوبال ديال لي زونتربريز اللي عندنا كنديرو لوفر جلوبال كتساوي لوفر انديفيدويل فوا لو نومبر دونتربريز. هنا دونك عندنا 20 انتربريز دونك لا فونكسيون دوفر جلوبال هي 20 بي ناقص 40. ودابا مور ما لقينا لوفر جلوبال ندوزو ليكيليبر ا كور تيرم. و اون فوا كنقولوا ليكيليبر خاصنا نعرفوا بلي مطلوب منا لو بري و لا كونتيتي ديكيليبر اي لو بروفيت. Alors déjà, قلنا بلي l'équilibre à court terme في un marché de concurrence pure et parfaite se détermine par la confrontation de l'offre et la demande. L'offre déjà حسبناها و la demande déjà عندنا في les données. Donc غادي نديرو 20 بي ناقص 40 كتساوي ناقص 90 بي زائد 590 وهنا غادي يخرج لنا لو بري كيساوي 5.73. و une fois كنلقاو لو بري كنشدوه ونعوضوه في لا فونكسيون d'offre globale. Donc la fonction d'offre globale déjà عندنا 20 بي ناقص 40 دونك لا كونتيتي هنا غادي تخرج لنا كتساوي 74.6. الوغ من بعد ما كنحسبوا لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر كندوزو لو بروفي. لو بروفي كيساوي الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. لا غوسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر دونك في هاد لو كا هي 5.73 فوا 74.6 ناقص الكو توتال. هذاك لو كو توتال كنمشيو لا فونكسيون ديال الكو توتال وكنعوضوا الاكس اللي هي لا كونتيتي بلا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجت لنا اللي هي في هذه الحاله 74.6. الوغ في هذا لو كا غادي نلقاو باللي لو بروفي خرج سالب دونك ناقص 2505.82 ومادام خرج لينا لو بروفي سالب هذا كيعني ان ا كور تيرم هاد لي 20 انتربريز سوبيس اون بيرت دو 2505. دونك الا كان
ايجابي دونك غادي نقولوا بلي هاد l'entreprise dégage un profit. Par contre الا كان سالب هاد les entreprises subissent واحد la perte اللي هي في هاد لو كا 2505. الوغ اهم حاجه خصكم تركزوا معايا فيها سي كو ملي كنكونوا كنخدموا لا ميكرو ايكونومي حنا ما كنخدموش لي مات دونك سي فري كيكونوا دي كالكول مي هذا واحد يعني واحد لا ماتير كتختلف واحد شويه على المات دونك اهم حاجه هنا هو داك لو كومونتير شنو هي لا سينيفيكاسيون ديال داكشي اللي لقينا دونك توجور ملي كنكونوا كنخدموا ان اكزرسيس دو ميكرو ايكونومي اون فوا نكمل ليكيليبر نزيد واحد لو كومونتير تما فوالا هاد لونتربريز ا كور تيرم ها شحال لا كونتيتي ديكيليبر ديالها ها شحال لو بري ها شحال خرجنا لو بروفي. Alors كنا بدينا لا فيديو ديالنا بان حنا عطينا لي كاركتيرستيك ديال هذا المارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت ومن لي كاركتيرستيك قلنا انه كاين واحد ليبر اونتري يعني ان نيمبورت كيل انتربريز في نيمبورت كيل مومون بو انتيغري هذا لو مارشي دونك ا لون تيرم اوتوماتيكمون غادي تزاد لو نومبر دونتربريز وليكيليبر ديالنا غادي يتبدل. alors دابا ندوزو لنفس ليكزارسيس ديالنا ديال قبيله ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر ا لون تيرم ونشوفوا ايغالمون كنديروا نحسبوا ا لون تيرم شحال العدد ديال لي نوفيل انتربريز ايون انتيغري لو مارشي. À long terme, باش نلقاو ليكيليبر خاصنا نديرو لا ديريفاسيون ديال كو توتال موين بارابور ا اكس كيساوي 0 وتما كنلقاو لا كونتيتي ديكيليبر وموراها كنشدو ديك لا كونتيتي وكنعوضوها في ليكواسيون كو توتال موين ايغال بري والو هنا كنلقاو لو بري ديكيليبر ديالنا. الوغ غادي ناخدو نفس ليكزارسيس اللي خدمنا عليه قبيله ونحسبوا له ليكيليبر ا لون تيرم دونك عندنا ديجا لا فونكسيون دو كو توتال كتساوي 1 sur 2x au carré plus 2x plus 2. اول حاجه خاصنا نلقاو الكو توتال موين دونك الكو توتال موين كيساوي الكو توتال divisé sur x. Alors le coût total moyen غادي يخرج لنا 1 sur 2x plus 2 plus 2 sur x. alors غادي نشدو هاد لا فونكسيون غادي نديرو لا ديريفاسيون وغادي تخرج لنا لا كونتيتي كتساوي 2 ونعوضو في ليكواسيون كو توتال موين ايغال b وتما غادي نلقاو بلي لو بري ايغال 4 ومن بعد كندوزو لو بروفي. دونك كوم توجور باش نحسبوا لو بروفي كنديرو روسيت توتال ناقص كو توتال. روسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر ناقص الكو توتال دونك كنشدو لا فونكسيون دو كو توتال وكنشد نعوضو الاكس اللي هي لا كونتيتي بلا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجت لنا. دونك توجور في ليكيليبر ا لون تيرم كنلقاو بلي لو بروفي ايغال 0. دابا مور ما حسبنا ليكيليبر ا لون تيرم كيبقى واحد السؤال اللي هو شحال العدد ديال لي نوفيل انتربريز اللي دخلوا لو مارشي. alors باش نديرو هادشي كنشدو لا فونكسيون دو دوموند جلوبال اللي هي ناقص 90 بي زائد 590 ونعوضوها بلو بري ا لون تيرم اللي هو 4. دونك في هاد الحاله لا دوموند جلوبال هي 230 دونك المارشي كيطلب 230 يونيتي. alors حنا ديجا لقينا في ليكيليبر ديالنا ا لون تيرم ان كل انتربريز كتنتج 2 يونيتي بور ساتيسفير لو مارشي et puisque كل entreprise كتنتج 2 unités وعندنا في المارشي 230 unités دونك باش نعرفوا لو نومبر دونتربريز توتال في المارشي كنديروا 230 على 2 وغادي نلقاو بلي عندنا في المارشي 115 entreprise. وبما ان السؤال هو شحال لو نومبر دي نوفيل entreprise غادي خصنا نقصوا لو نومبر توتال دي entreprise من لو نومبر دي entreprise اللي كان عندنا ديجا في لو كور تيرم اللي هو 20. دونك ا لون تيرم كيكون عندنا 95 entreprise جديده qui ont intégré le marché. Voilà, pour récapituler, toujours le marché de concurrence pure et parfaite HLI qui compte maintenant. Qu'est-ce qu'on a une fonction de demande du marché et une fonction du coût total qui compte maintenant l'équilibre à court terme, le prix, la quantité ainsi que le profit à court terme. Automatiquement, puisque qu'il y a une libre entrée, d'autres entreprises vont intégrer le marché à long terme. Donc, le prix ou la quantité d'équilibre et le profit à long terme. Le profit qui à long terme dit que c'est 0. Au fil le nombre des nouvelles entreprises ayant intégré le marché. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هذه الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي étudiants. Et bien sûr si vous avez des remarques ou des questions n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. Ciao ciao. Salam alaikum, Mac Messi Infinitis, doctorant en sciences économiques et de gestion, où dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché, غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو مارشي ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر فيه. من بعد ما شفنا في لا بروميير فيديو لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت، في هاد لا دوزيام فيديو غادي نطرقوا لو مارشي دو مونوبول سامبل.
Alors, باش كنهضروا على le marché du monopole, كنهضروا على l'existence d'une seule entreprise في le marché qui offre le produit. إلا عقلتوا معايا في la première vidéo بخصوص le marché de concurrence pure et parfaite, قلنا بلي puisque كاين بزاف ديال les entreprises, chaque entreprise هي بمثابة واحد لاطون par rapport au marché. Donc l'entreprise هي un price taker. Mais هنا tant que كاين une seule entreprise, غادي تكون une certaine souveraineté ديال هاد l'entreprise en situation du monopole. Donc l'entreprise فهاد le marché كتكون price maker, يعني هي اللي كتحدد le prix. وكاين deux types de monopole. كاين monopole simple, يعني كتكون une seule entreprise في le marché وكتبيع le marché كامل بنفس الثمن. وكاين le monopole discriminant, هنا كتكون une seule entreprise عاوتاني في le marché, mais هاد l'entreprise كدير واحد la discrimination par le prix, يعني كتبيع مثلا في واحد la région A بان prix وفي la région B بان autre prix. وفي هاد la vidéo غادي نركزو اكثر على le monopole simple وغادي نخصو une autre vidéo pour le monopole discriminant. بالنسبه لليكيليبر في لو مارشي دو مونوبول ما كيكونش عندنا بحال لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت واحد ليكيليبر ا كور تيرم وواحد ليكيليبر ا لون تيرم, حيت انا اصلا ما كتكونش عندنا ديك ليبوتيز ديال ليبر اونتري. Et pour calculer l'équilibre fait le marché du monopole, on vérifie l'égalité suivante اللي هي coût marginal égale recette marginale. مع العلم أن الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال والغوسيت مارجينال هي الاشتقاق ديال الغوسيت توتال. وباش نفهموا كيفاش كيتحسب ليكيليبر في هذا لو مارشي نديروا واحد ليكزارسيس. الوغ نفترضوا بلي عندنا واحد لونتربريز اون سيتوياسيون دو مونوبول وعندها لا فونكسيون دو كو توتال s'écrit comme suit, donc صفر فاصلة واحد x au carré زائد 10x زائد 36000. Alors, la fonction de demande est de x égale ناقص 5p زائد 10500. La première question هي déterminer l'équilibre du monopole, ou la deuxième question هي déduisez le profit. Alors, كما قلنا déjà, باش نحسبوا l'équilibre في هذا المارشي كنديروا coût marginal égale recette marginale. Le coût marginal هو la dérivation ديال le coût total. Alors le coût total, la fonction ديالو في هذا l'exercice هي 0.1 x au carré زائد 10x زائد 36000. الاشتقاق ديالها هو 0.2 x زائد 10. Alors دابا ندوزو للغوسيت مارجينال. كما كنعرفوا ديجا بلي لا غوسيت مارجينال هي لا ديريفاسيون ديال لا فونكسيون ديال الغوسيت توتال. والغوسيت توتال هي لا كونتيتي فوندو فوا لو بري. وعندنا ديجا في لي دوني بلي la fonction de demande هي ناقص 5p زائد 10500. Donc dans un premier temps, هذيك la fonction de demande غادي نوليو نكتبوها comme étant la fonction inverse de demande. Alors باش كنقولوا la fonction inverse de demande يعني كنكتبوا ديك la fonction de demande comme étant p égale. Donc عندنا كما قلنا ديجا la fonction de demande هي x كتساوي ناقص 5p زائد 10500. Donc la fonction inverse ديالها هي p كتساوي ناقص 0.2 x زائد 2100. Donc هاد ناقص 0.2 x زائد 2100 هي لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. وكما قلنا الغوسيت توتال كتساوي لو بري فوا لا كونتيتي. دونك حنا ديجا حسبنا لا فونكسيون انفيرس ديال لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. دونك شنو كنديروا هذيك لا فونكسيون انفيرس دو دوموند اللي هي بي ايغال كنضربوها في اكس اللي هي لا كونتيتي. دونك غتخرج لنا هنا في هذا لو كا لا فونكسيون ديال الغوسيت توتال كتساوي ناقص 0.2 x او كاري زائد 2100 x. كما قلنا حنا ما كنقلبوش على الغوسيت توتال, كنقلبوا على لا غوسيت مارجينال اللي هي الاشتقاق ديال لا فونكسيون ديال الغوسيت توتال. دونك في هذا لو كا الغوسيت مارجينال كتساوي ناقص 0.4 x زائد 2100. الوغ دابا مور ما حسبنا الكو مارجينال والغوسيت مارجينال اون لي كونفرونت. دونك خرجنا الكو مارجينال هو 0.2 x زائد 10 والغوسيت مارجينال هي ناقص 0.4 x زائد 2100. دونك غادي يخرج لنا 0.6 x كتساوي 2090. دونك x كتساوي 3483. دابا ملي لقينا لا كونتيتي باش نلقاو لو بري كنعوضوا ديك لا كونتيتي في لا فونكسيون انفيرس دو دوموند اللي هي ناقص 0.2 x زائد 2100. دونك في هذا لو كا غادي يخرج لنا باللي لو بري كيساوي 1403. الوغ من بعد ما حسبنا لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر في المارشي دو مونوبول ديالنا, دونك دابا غندوزو نحسبو لو بروفي. الوغ لو بروفي بو امبورط لو مارشي كيساوي غوسيت توتال ناقص كو توتال. دونك الغوسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي, دونك 3483 فوا 1403 ناقص الكو توتال. وهنا كنمشيو لا فونكسيون ديال الكو توتال ديالنا ونعوضو الاكس بديك لا كونتيتي اللي خرجت لنا اللي هي 3483. دونك في هذا لو كا غادي نلقاو باللي لو بروفي كيساوي 2,602,690.
وديما ملي كنكونوا كنخدموا لا ميكرو ايكونومي ما خصناش ننساو بلي راه حنا في لا ميكرو ايكونومي ماشي في لي مات. دونك اوتوماتيكمون الكوبي اللي غادي نبريزونطيها ما غاديش يكون فيها غير الحساب. اون فوا نكمل ليكزيرسيس ديالي خصني ندير واحد الكومونتير لتحت. دونك في هذا لو كان مثلا نقدروا نقولوا بلي ليكيليبر ديال المونوبول كيتحقق بلا برودكسيون ديال واحد لا كونتيتي ديال 3483 وبان حنا نبيعوا هاد لا كونتيتي بان بري يونيتير ديال 1403. Et le monopole fait le cas réalise le gain ديال 2,602,690. Alors, pour récapituler, le marché du monopole qui compte le prix ou la quantité ou le profit à l'équilibre, كتكون عندنا في les données la fonction ديال coût total ainsi que la fonction de demande. هذيك la fonction de demande كنردوها comme fonction inverse de demande. يعني في عوض ما كانت مكتوبة la quantité en fonction du prix كنردوها le prix en fonction de la quantité. ومن تما كنخرجوا la fonction de recette totale اللي هي le prix fois la quantité وكنديروا لهاد الfonction ديال recette totale la dérivation pour avoir la fonction de recette marginale وكنديروا également la dérivation ديال coût total باش نلقاو le coût marginal et on confronte la recette marginale ou le coût marginal. وموراها كنخرجوا la quantité d'équilibre ومن تما كنستنتجوا le prix d'équilibre بان حنا نعوضوا ديك la quantité اللي لقيناها في la fonction inverse de demande. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هاد الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي étudiants. Et bien sûr si vous avez des remarques ou des questions n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. Ciao ciao. Salam alaikum, معك ميسين فينيسيس doctorant en sciences économiques et de gestion. Ou dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل مارشي غادي نبداو بان حنا نعرفوا بلو مارشي ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر فيه. الوغ من بعد ما شفنا لو مارشي دو مونوبول سامبل في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لو مارشي دو مونوبول ديسكريمينون. بالنسبة لو مارشي دو مونوبول ديسكريمينون كيعني ان عندنا اون سول انتربريز كي سيغمونت لو مارشي مي كي اوبير في دو سو مارشي او بلوس. يعني اون انتربريز كتنتج لو ميم برودوي وكتوزعو على لو مارشي اكس ou le marché Y, mais ما كتبيعش le produit بلو ميم بري لي دو مارشي. وباش تكون لا ديسكريميناسيون خاص يتحققوا واحد العدد ديال لي كونديسيون اللي من اهمهم ان لو مونوبول خاص تكون عنده لا كاباسيتي انه ايدونتيفي لي ديفيرونس اونتر لي سو مارشي. يعني الا كي اوبيري مثلا في ان مارشي A او ان مارشي B تكون عنده لا كاباسيتي انه يعرف ان لو مارشي A قادر يخلص مثلا اكثر من المارشي B. لا دوزيام كونديسيون انه لي مارشي نو سون با كومونيكون. يعني الثمن اللي كيتباع به لو برودوي مثلا في لو مارشي A ما خصش تكون عارفوا لو مارشي بي. دابا ندوزو ليكيليبر دو مارشي. دونك ما كيختلفش على ليكيليبر دو مارشي ديال المونوبول سامبل. حتى هنايا باش نحسبوا ليكيليبر خصنا نديرو لا كونفرونطاسيون انتر لو كو مارجينال و لا روسيت مارجينال. دونك غادي ندوزو ديريكتومون ان اكزرسيس براتيك باش نفهموا شنو الفرق في الكالكول ما بين الكالكول ديكيليبر في المارشي دو مونوبول سامبل و الكالكول ديكيليبر في المارشي دو مونوبول ديسكريمينون. دونك عندنا واحد لونتربريز اللي عندها لو مونوبول دو كوميرسياليزي واحد لو برودوي اكس في دو مارشي اللي هما الرباط وجده. لا فونكسيون دو كو توتال ديالها هي ناقص 6 اكس او كاري زائد 79 اكس ناقص 158. و لا فونكسيون دو دوموند ديالها و لا فونكسيون انفيرس دو دوموند ديالها سيكري كوم سوي. دونك كاينين بالنسبه لوجده وبالنسبه للرباط. لا كيسيون الاولى هي calculer l'équilibre en absence de discrimination و لا دوزيام كيسيون هي calculer l'équilibre en pratiquant la discrimination. في السؤال الاول قالوا لنا كالكولي ليكيليبر اون ابسونس دو ديسكريميناسيون. يعني انه لو مونوبول كينتج وكيبيع في لي دو مارشي مي كيبيع بلو ميم بري في هاد لي دو مارشي ديالنا. يعني ما كيديرش اون ديسكريميناسيون بار لو بري. كيف ما قلنا ديجا ليكيليبر في المارشي دو مونوبول سو ديتيرمين اون فيريفيون ليغاليتي كو مارجينال ايغال روسيت مارجينال. الكو مارجينال هو لا ديريفاسيون ديال الكو توتال. دونك غادي يعطينا ناقص 12 اكس زائد 79. ايغالمون غادي نمشيو نلقاو الروسيت توتال باش نقدروا نستنتجوا الروسيت مارجينال. دونك غادي نديروا لا فونكسيون انفيرس de demande fois la quantité x. Donc موراها غادي تخرج لنا 31x ناقص 2x au carré. دونك نديرو الاشتقاق ديالها باش نلقاو الغوسيت مارجينال. دونك الغوسيت مارجينال غادي تخرج لنا 31 ناقص 4x. دونك دابا اون كونفرونت الكو مارجينال كيساوي غوسيت مارجينال. دونك في هاد لو كار غادي يخرج لنا لا كونتيتي كتساوي 6 ومن بعد نمشيو نعوضو ديك لا كونتيتي 6 في لا فونكسيون انفيرس دو دوموند وغادي نلقاو بلي لو بري كيساوي 19.
بالنسبة للبروفي كيف ما العادة البروفي كيساوي غوسيت توتال ناقص كو توتال. دونك غوسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجنا. من بعد نمشيو لا فونكسيون ديال كو توتال ونعوضو لا كونتيتي بديك 6 اللي خرجت لنا. وفي هاد لو كا غادي نلقاو بلي لو بروفي في لا سيتوياسيون ديكيليبر هو 14. وكالعادة ملي نكملو ليكزارسيس ديالنا نديرو واحد بتي كومونتير لتحت. دونك نقولو en absence de discrimination le profit ديال هاد l'entreprise هو 14 ou en vendant la quantité de 6 en les vendant à un prix unitaire de 19. L'équilibre le marché du monopole en pratiquant la discrimination qui est l'équilibre du marché du monopole en absence de discrimination. Donc خاصنا نحسبوا l'équilibre في كل marché. Donc نحسبوا l'équilibre في المارشي ديال وجدة l'équilibre في المارشي ديال غابة. Donc toujours l'équilibre qui est en vérifiant l'équation coût marginal égale recette marginale. Le coût marginal toujours identique لحقاش كيعتمد على l'entreprise ماشي على le marché. Donc من الأحسن ملي نجيو نديرو la discrimination يعني l'équilibre en pratiquant la discrimination ما نخدموش بلا فونكسيون مي بلوتو نردوها رقم. دونك كو مارجينال ديجا عندنا هو ناقص 12 اكس زائد 79 وعندنا لا كونتيتي ديكيليبر اللي لقيناها اون ابسونس دو ديسكريميناسيون هي 6. دونك نعوضو وهنا غادي نلقاو بلي الكو مارجينال ايكال 7. دونك دابا نمشيو بالنسبه للمارشي ديال وجده. الغوسيت توتال كتساوي la fonction inverse de demande fois x اللي هي la quantité. donc في هاد لو كا غادي تعطينا ناقص 4x au carré زائد 23x. donc le recette marginale غادي تعطينا ناقص 8 زائد 23. on confronte ديك la fonction de recette marginale مع 7 اللي هي الكو مارجينال وغادي تعطينا باللي la quantité كتساوي 2 ونعوضو في la fonction inverse de demande ديال وجده. donc غادي تعطينا le prix كيساوي 15. سي باغي بالنسبه للمارشي ديال الغابه ودونك غادي نتبعوا نفس الطريقه. غادي تخرج لنا لا كونتيتي ديكيليبر هي 4 ولو بري هو 23. دونك بالنسبه لو بروفي ايغالمون كاين واحد الاختلاف صغير. دونك كنقولوا توجور بلي لو بروفي كيساوي غوسيت توتال ناقص كو توتال. دونك الغوسيت توتال هي لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر سوف كو هنا عندنا جوج ديال لي بري وجوج ديال لي كونتيتي ديكيليبر. دونك كنجمعوا بيناتهم. دونك هنا غادي يكون عندنا لو بروفي كيساوي الغوسيت توتال دوجده زائد الغوسيت توتال ديال غابه. دونك لو بري فوا لا كونتيتي دوجده ديكيليبر زائد لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر ديال غابه ناقص 100 اللي هي الكو توتال. دونك في هذا لو كا غادي يخرج لنا بلي لو بروفي كيساوي 22. يعني هاد لو مونوبول en pratiquant la discrimination en position d'équilibre du marché كينتج plutôt كيبيع 2 unités وكيبيعهم بان بري دو 15. في الرباط l'équilibre هو 4 و le prix c'est la quantité d'équilibre هي 4 و le prix هو 23 et il réalise un bénéfice de 22. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هاد الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي ستوديون. اي بيان سور سي vous avez des remarques ولا des questions n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. ciao ciao. Salam alaikum, معك ميسين فينيسيز doctorant en sciences économiques de gestion. Ou dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو marché ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب l'équilibre فيه. Alors من بعد ما شفنا لو marché de concurrence pure et parfaite le marché du monopole بالأنواع ديالو بجوج اللي هما le monopole simple et le monopole discriminant. فهاد لا فيديو غادي نحاولوا نشوفوا le marché de concurrence monopolistique. كالعاده غادي نبداو بان احنا نشرحوا شنو كنقصدوا بهذا لو مارشي عاد ديك الساعه ندوزو كيفاش كيتحسب ليكيليبر. الوغ بالنسبه لو مارشي دو كونكورونس مونوبوليستيك هو واحد لو مارشي اللي لي زونتربريز انتر ال كيكونوا اون سيتوياسيون دو كونكورونس مي كل انتربريز على حده كتكون اون سيتوياسيون دو مونوبول فاس ا سا بروبر كليونتيل. Alors, غادي نعطيكم واحد l'exemple concret باش هكا نفهموا اكثر لو مارشي دو كونكورونس مونوبوليستيك. Alors, l'exemple ديالنا هو لو مارشي دي زوبيراتور في المغرب. غادي نلقاو لي في المغرب كاين 3 زوبيراتور اللي هما اتصالات المغرب انوي و اورانج. هاد لي 3 زوبيراتور ديالنا بيناتهم راهم اون سيتوياسيون دو كونكورونس مي كل انتربريز على حده فهي اون بوزيسيون دو مونوبول فاس ا سي كليون. علاش؟ لحقاش كل انتربريز من هادو لي كليون ديالهم كيشوفوهم هما لو ميور. الوغ الا مشينا مثلا عند واحد لو كليون باغ اكزومبل عنده لوبيراتور انوي هادي واحد 10 سنين وحاولنا نقنعوه انه يمشي لان اوتر اوبيراتور ما غاديش يبغي وبروبابلومون هو يحاول يقنعك بلي داك لوبيراتور اللي عنده هو لو ميور.
في هذا لو مارشي كتكون عندنا واحد الحاجه سميتها لا ديفيرونسياسيون دو برودوي. دونك لي برودوي اللي كتنتج كل انتربريز ils sont similaires مي نون ايدونتيك. يعني مثلا اتصالات المغرب اورانج وانوي كيعطيو لو ميم سيرفيس اللي هو انك تعيط في التليفون تصيفط دي اس ام اس ولا كسر الانترنت. دونك سي ان برودوي ولا ان سيرفيس سيميلير مي نون ايدونتيك. علاش؟ لحقاش مثلا كتقول لك واحد لونتربريز نعطيك مثلا 10 السوايع و100 اس ام اس و10 جيجا ب50 درهم مثلا، ولوطخ مثلا كتعطيك واحد لوفر اخرى بان اوتر بري انسي دو سويت. دونك لو سيرفيس كنقولوا هنا بلي سيميلير مي non identique. بالنسبة le prix في le marché de concurrence monopolistique dépend de la quantité sur le marché. Par exemple, في الأول باش كان عندنا un seul opérateur في المغرب كانت الدقيقة ديال لابيل فريمون غالية. Après دخلوا d'autres concurrents donc le prix بقى غادي وكيهبط. Également في هذا le marché ما كاينش des barrières à l'entrée، كاين libre accès. Donc في هذه النقطة بحال المارشي de concurrence pure et parfaite. Donc حتى في هذا le marché غادي يكون عندنا un équilibre à court terme و un équilibre à long terme. دابا غادي ندوزو لكيفاش كيتحسب ليكيليبر دو مارشي ا كور تيرم، وهنا بالضبط بحال لو مارشي دو مونوبول. دونك لو كالكول ديكيليبر كيكون par la vérification de l'égalité coût marginal égale recette marginale. وكما قلنا الريسيت مارجينال هي لا ديريفاسيون ديال الريسيت توتال والكو مارجينال هو لا ديريفاسيون ديال الكو توتال. دونك كالعاده باش نعرفوا كيفاش كيدير تحسب ليكيليبر غادي ندوزو لواحد لابليكاسيون. Donc l'exercice ديالنا كيقول بلي واحد l'entreprise est en situation de concurrence monopolistique عندها واحد la fonction de coût total كتساوي 0.5x à la puissance 3 ناقص 16x au carré زائد 26x زائد 2197. Et la demande propre de cette entreprise est de P égale ناقص 6x زائد 316. Donc السؤال هو calculer l'équilibre à court terme de cette entreprise. Alors, comme on a l'équilibre à court terme, en vérifiant l'égalité coût marginal égale recette marginale. Le coût marginal est la dérivation du coût total, donc il y a 1.5x au carré, ناقص 12x زائد 26. Également, on a la recette totale, qui est la fonction inverse de la demande, qui est ناقص 6x زائد 316 fois x, donc il y a la recette totale ناقص 6x au carré زائد 316x. حنا كتهمنا لا روسيت مارجينال، دونك غادي نديرو لا روسيت توتال ديالنا لا ديريفاسيون باش تعطينا ناقص 12 اكس زائد 316 اي اون كونفرونت لا روسيت مارجينال و لو كو مارجينال وغادي نلقاو بلي لا كونتيتي ديكيليبر هي 13.9. من بعد غادي نشدو ديك لا فونكسيون انفيرس دو دوموند وغادي نعوضوها بالاكس يعني بلا كونتيتي اللي خرجت لنا باش غادي نلقاو بلي لو بري كيساوي 232.6. اي بالنسبه لو بروفي كالعاده كيساوي روسيت توتال ناقص كو توتال. الروسيت توتال كتساوي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر ناقص ورجعوا لا فونكسيون دو كو توتال ونعوضوا بلا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجت لنا اللي هي 13.9. وفي هذا لو كا غادي نلقاو بلي لو بروفي ا كور تيرم هو 391.19. دونك توجور خصنا نديرو ان كومونتير، دونك خصنا نوضحوا بلي كوم كوا اون بوزيسيون ديكيليبر لا كونتيتي هي 13.9 و لو بري ديكيليبر هو 232.6. وبهاد لا كونتيتي وهاد لو بري l'entreprise ديالنا اللي en situation de concurrence monopolistique va réaliser un certain profit de 491.19. alors من بعد ما شفنا l'équilibre à court terme ودرنا واحد لابليكاسيون فيه دابا غادي ندوزو l'équilibre à long terme. دونك باش نلقاو l'équilibre à long terme كنديرو la dérivation ديال الريسيت موين كتساوي la dérivation ديال لو كو موين. من بعد كنلقاو la quantité d'équilibre à long terme وكنعوضوها في l'équation le prix égale coût moyen. مع العلم أن la recette moyenne هي la recette totale divisée sur x و le coût moyen هو le coût total divisé sur x. و le profit à long terme بحال le marché de concurrence pure et parfaite à long terme كيساوي 0. دونك نديرو واحد لابليكاسيون على لو كالكول ديكيليبر ا لون تيرم ونكملو عليها نفس ليكزارسيس ديالنا. دونك كما قلنا باش نلقاو ليكيليبر ا لون تيرم خصنا نديرو لا ديريفاسيون ديال لا روسيت موين كتساوي لا ديريفاسيون ديال لو كو موين. الوغ لو كو موين باش نلقاوه كنشدو لا فونكسيون ديال لو كو توتال وكنقسموها على اكس. الوغ وبالنسبه لا روسيت موين فهي سوا روسيت توتال سور اكس دونك كتساوي لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. دونك لا روسيت موين كتساوي ناقص 6 اكس زائد 316. من بعد كنديرو لا ديريفاسيون ديال لو كو موين اي كنديرو عاوتاني لا ديريفاسيون ديال لا روسيت موين. Et ensuite كنديرو لا ديريفاسيون ديال لا روسيت موين كتساوي لا ديريفاسيون ديال لو كو موين
ونخرجوا لا كونتيتي ونمشيو نعوضوا في ليغاليتي بري ايغال كو موين. دونك ملي نعوضوا في هذا لو كا غادي نلقاو بلي لو بري كيساوي 201.5. دونك اللي نقدروا نقولوا في هذا لو كا بلي ا لون تيرم يعني en position d'équilibre كنلقاو بلي لا كونتيتي هي 13 و لو بري هو 201.5. وكيف ما قلنا يعني لو بروفي ا لون تيرم كيساوي 0. Pour récapituler, le marché de concurrence monopolistique هو واحد le marché اللي كتكون فيه l'entreprise ديالنا en situation de monopole face à sa clientèle ou واحد la position de concurrence par rapport aux autres entreprises. Où l'équilibre à court terme se calcule en vérifiant l'égalité coût marginal égale recette marginale. Donc هنا كتخرج لنا la quantité d'équilibre وكنمشيو نعوضوها في la fonction inverse de demande باش نلقاو le prix d'équilibre. Alors بالنسبه لو لون تيرم باش نلقاو ليكيليبر خاصنا نمشيو نديرو لا ديريفاسيون ديال لو كو موين كتساوي لا ديريفاسيون ديال لا ريسيت موين وهكا كنلقاو لا كونتيتي ديكيليبر وكنمشيو نعوضوها في ليكواسيون بري ايغال كو موين. alors هكا باش نلقاو لو بري ديكيليبر ا لون تيرم وكيف ما قلنا لو بروفي توجور ا لون تيرم كيساوي 0. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هذه الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي زيتيديون. اي بيان سور سي vous avez des remarques ou des questions, n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. Ciao ciao.